المكان هذه من أغرب الأشياء اللي عنده أو يعاني من الشخير. عندهم هذا، تخيل سمعتوا بدخان كبريتي، هذا هم. أي واحد يعاني من جهاز تنفسي أو دخان كبريتي شو حتى بالضبط. أنا نستنشق ونشوف. ريحة الله يعزكم، ما أدري شلون، غريب. من أغرب التجارب هذه، يقولون إنه يعالج الشخير ويعالج الجهاز التنفسي، فاللي يعاني من الشخير هذا علاجك.